طمنا عليهم، خلينا نشوف. طمنا عليهم يا الله. يا الله. هسه تلقوا دبيب داخل الكعبه، هسه في اليومين سوينا المصيبة وطرقعتونا. ما هو ما دبابات. شنو هذا؟ هو غير طاقينا براسك، شو براسك؟ ما ادري. كانك ما تقدر وصف. طب جيبك البناء نلعب في الجيجو. والله ما تدري. يا الله يا الله. يا الله. اهلا وسهلا. انا ابويا ما اقدر اداوم، ما اقدر اقوم. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. نعم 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 نعم. تعال ما يصير ما يصير. وين وين نطلع؟ ابوه ابوه ابوه، يومين شو اطلع ومسوي دودي قدام العالم. سريع سريع يا اخوي. كانك من ورا وقفه. سريع جايبين لك تنمية. خير. الله بالخير، الله بالخير، الله بالخير. الله بالخير. الله بالخير. اهلا وسهلا، حياكم الله. احنا مختاضين عليكم. شيخ ابنكم طق ابننا هلكوا شرد، هاي عيب ترى. مو انا والله. خلاص بس كنا اقول لك الحكاية. سولف سولف، كنا شي تكه. منين جايبها؟ كنا كنت وصف. شوفوا خالد، انا مرصة عمامي. سولف. سولف خالد، حياتي لحسين انا اول شيء ابني ما يشوف، وهذا ابنكم شعره واقف كنا انبرسي عبيد. ابنك ما يشوف، مطي سيارة ما ادري دراجة يسوق فيها. مو هو، مو هو. طيار يسوق. مو هو، حتفلنا بنقال انت مو هو. لعبته عطوه. عمو مو انا، تلقاه ما فيه، مو انا. شلون مو هو؟ كنا تنكر. شفنا ابنك بس قصة. بس قصة. ابنك بس قصة عمي. انا والله ما شفت ابنه انت عمي. أنا ما أنا اعتقد هو. انت اللي عمله هو. هو مو انا والله، دبابات والله. شوية تنكر بالوسط باب احنا. انت شو قلت على احنا؟ وانت بس وسخ كانك شنو؟ انت شايف وجهك؟ كان ظهرك. اي والله. انت يا ابن الطيب. انت ما مربينك قزقوزه مرقع منطقة. نزلت هذا صبعي ليش ما سولف شيء؟ خلصت الميدان. قوم بسهول العطوه.